الحاج احمد ياد غطسان ياد، ما حدش شافه، لا يكون عيان ولا جراله حاجه. انا جايب له موز وبرتقال. موز وبرتقال؟ ايوه اقسم بالله خساره فين الاميه الفاضيه. يا جاي يا حاج احمد الطيب. اعمل يا عم وخلاص. يا حاج احمد مليتها يا حاج احمد. حاج احمد ايوه افتح الباب يا حاج احمد. احنا نقعد بقى الناس رايحه جايه كده اليومين ده واجي. ايوه حاج اهلا صدق يا حاج. ازيك يا طه؟ الحاج احمد عيان شويه. اهلا يا عم سلام مش عليك. عيان يا عم الحمد لله. انا جايب لك معايا موز وبرتقال. يا ده عيان كيف يد عيون دلوقتي يجر عربيه فيه. يا حاج احمد انت جاي. جاي تنقع علينا ولا جاي تزورنا؟ حاج احمد اجي. اقعد السكينه سكينه جاهزه. انا كنت لسه ولا حبايب. حاج احمد جايب يا لي معلم. ايوه يا مسهل يا رب. احنا هنبقى عننا ناكل لما نشبع. اما لا ده انا بس الواجب اللي يجي لك ترد ماشي. اش هتاكل برتقال؟ ايوه اش. حاضر يا اخوي. كله جاي يا حاجنا. خلص كده شوي. خلص ده انت بتحتاج القشر بقى. يا كله في خير الحاجة. خد انت بقى الشنطه لم فيها القش. الواجب اللي يجيلك ترد. الواجب اللي جالك ده ترده. سميح عايز انت حاسدنا على البرتقاله اللي بناكل ايه؟ كل ايه ده طاقو.